نطلع غاية اليمين. فغاية اليمين نختار أم الأكبر. وين الأكبر؟ هاي. فنجي نقول limit x تقترب للجذر 2، عندي غاية اليمين اللي هي x تربيع زائد 1، فنعوض جذر 2، جذر 2 تربيع زائد 1، فراح يصير جذر 2 من تربع يصير 2 زائد 1 راح يساوي لنا 3. هذا L1. 3 غاية اليسار، راح أقول limit x تقترب للجذر 2، تمام. غاية اليسار أم الأصغر اللي هي 5 ناقص x تربيع، فنجي نعوض 5 ناقص جذر 2 تربيع، فراح أحصل على 5 ناقص 2، فراح يساوي لنا 3. هاي L2. طلاب هنا الدالة غير مستمرة. هسه الغاية موجودة، هاي الغاية موجودة، بس إذا جبت الغاية ويا الصورة، الغاية اللي هي 3 والصورة 4، فالدالة غير مستمرة، تمام؟ لأن f of الجذر 2 لا تساوي limit ال x تقترب للجذر 2 f لل x h. ثانيا طبعا المطلب الثاني نفس السؤال، ابحث استمرارية الدالة.